اللي هو كلام داروين يعني. فداروين ليه كتاب مشهور بيتكلم فيه على الكريشن وفكر الخلق يعني والتطور. فهو بيقول ايه لما تقرا الكتاب؟ هو بيتكلم الحقيقه حتى الكلام داروين انتهى ان هو كل ما يجي يفكر يحس ان في كريتوس، وكل ما يفكر في الشر يحس ان مفيش كريتوس. لكن رشح تعرضه بطريقه ثانيه، تعرضه يعني ايه بكلام علمي، يعني ان هو بعض رد العلماء. طبعا العلماء عشان نبقى برضه منصفين، العلماء منقسمين حوالين نظريه التطور. ناس بترد واحنا نحاول يعني رد علمي، يعني هو مش رد اللي هو رد كلام في الفراغ، هو يرد رد علمي ويقول ان هو التطور ده مستحيل يحصل، مستحيل يكون حصل تطور اصلا، في مشكله علميه اصلا مقابله العلماء في النقطه دي. وفي ناس موافقه اللي هي موافقه على انها هيئه نظريه وان في يوم من الايام هتثبت. يعني هي ده الجمهور العلماء الغرب مقسوم حوالين نقطتين، لكن في حاجه قلبيه عند داروين اللي هي لما بنته ماتت عند 10 سنين. ففكره ان انا الهوى يسيطر عليا فكره غلط. يعني انا ايه؟ انا فقير فعايز احل السرقه، فكره غلط. يعني طب ما انا لما احل السرقه طب ما انا هتسرق. انا مش عارف حصل لي كذا فخلاص يبقى حلال كذا عشان انا حصل لي حاجه. طب ما انا لازم ابص الحكايه من جميع جوانبها، لازم ابص من هنا وابص من هنا. الربا حرام، طب ليه حرام؟ ما الربا ده حاجه حلوه. لكن خلي بالك لو الربا بقت حاجه حلوه مفيش يوم من الايام هيبقى في ايفون وايباد ومفيش تطور. الفكره ده بالعكس، فلوس الربا دي بتجيب ال 100 جنيه و 200 جنيه، ال 200 جنيه و 400 جنيه اللي خلاني اصنع انا، اللي خلاني ادخل في، اللي خلاني ازرع اصلا، اللي خلاني ادخل في الزراعه مثلا، اللي خلاني ادخل في التجاره. فلازم ابص لها كده، لازم ابص للحياه من كل يعني للحاجه الثمانيه. انا ممكن زي ما قلت لكم انا ممكن اشوفها 7 وانت ممكن تشوفها 8، لازم تيجي تبص عندي واجي ابص عندك فنشوفها على بعضها. يعني لازم اشوف الدنيا كده، الفيو ده كده على بعضه. ده يا رشا احنا كان محاضرة ده المره اللي فاتت من الليفل اللي فات، وازاي العلماء ناقدين نظريه داروين. فهنسمعه كده مع رشا. اتفضلي كده. على ان احنا نظامها او سيستم ماشيين عليه في طرق اثبات وجود الله سبحانه وتعالى. قلنا ان في 3 ادله، في ادله فطريه وفي ادله فلسفيه وفي ادله حسيه. اتكلمنا وقتها باختصار كده عن الادله الفطريه والادله الفلسفيه، وقلنا ان احنا ان شاء الله شغلنا كله هيبقى على الادله العلميه. فاحنا اول قضيه علميه معانا النهارده هي نظريه داروين. نظريه داروين للتطور احنا هنتعرض ليها ب3 مراحل. هنتعرض سريعا النهارده عرض كده النظريه، نفهم النظريه بتقول ايه، وبعدين شغلنا ان شاء الله على مدار 3 مرات هنبقى بنتكلم على نقد علمي، هناخد 3 فرضيات اساسيه في النظريه، وبعد كده في الاخر هنتكلم برضه عن العلماء قالوا ايه عن نظريه التطور. فاحنا خلينا النهارده نقول كده عرض سريع كده النظريه، واحنا كل فرضيه من دول لما نيجي نتكلم عنها في مرتها هنعرضها ليه.
الفرضيه الاولى بتقول ان الكون نشأ صدفه. نشأ صدفه ازاي؟ انه الشمس تفاعلت مع طين الارض وطلع امينو اسيد، فالامينو اسيد طلع بروتين، كل ده طلع صدفه. هنتكلم النهارده بالتفصيل عن الموضوع ده ازاي. الفرضيه الثانيه بتقول ان في انتخاب طبيعي، ان في حاجه بتحصل في الكون يعني اسمها تزاوج حر بين الكائنات. كائنات تيجي مع بعضيها تتزاوج مع بعضيها، يطلعوا الصفات الجيده يخلوها والصفات الضعيفه يعني تختفي، فيطلع نسل جديد كويس وتطلع انواع جديده وهكذا يطلع الانواع اللي بتتطور. فبناء على كده كان في حاجه ثالثه اسمها سلم التطور. ان هي الدنيا لما بدات فكره الطين والشمس طلعوا امينو اسيد، فطلع اول حاجه كائن وحيد الخليه، اتطور طلع كائن عديد الخلايا، قعد يتطور لحد ما طلع انسان. النهارده هناخد اول حاجه هنتكلم فيها، ده كده كان عرض سريع كده على النظريه بتقول ايه. احنا هنتكلم على اول حاجه هي فكره النقد العلمي للثلاث فرضيات دول. هناخد النهارده منهم اول فرضيه. هي الفرضيات اللي احنا هنمسكهم، الفرضيه بتقول فكره ان الحياه نشأت على الارض وتطورت صدفه، هنشوف الكلام ده ازاي نرد عليه علميا. والنقطه الثانيه ان ازاي في سلم التطور. والنقطه الثالثه دي حاجه بقى منها هنتكلم عنها بخصوص فكره ان الانسان جه من الشمبانزي ومن القرود دول ان شاء الله على 3 مرات. فنبدا النهارده اول حاجه اللي هي استحاله الصدفه في تكوين الكون، اللي هي اول فرضيه اللي هي بتقول ان الكون اتولد صدفه. احنا هنرد ازاي بطريقه علميه على ان الكون ما ينفعش ان هو يكون اتولد صدفه. في 4 محاور هنتكلم عليهم النهارده، او 4 حاجات هنرد بيهم على القضيه دي. في قوانين الاحتمالات الاحصائيه، في قوانين طاقه، هنشوف علماء قالوا ايه، هنتكلم في الاخر على ثوابت فيزيائيه. اول حاجه هنتكلم عليها قوانين الاحتمالات الاحصائيه. طبعا مبدئيا احنا عارفين في علم اسمه علم الاحصاء. علم الاحصاء ده فيه باب رئيسي اسمه فرض الاحتمالات. احنا كده اول حاجه هنتكلم بعلم. هنتكلم على 3 حاجات. حاجه اسمها احتماليه فتره زمنيه. يعني ايه؟ يعني علم الاحتمالات ده بيقول لي، هو على فكره مش ضرب من ضروب الخيال، هتكلم من ده علم. العلم ده بيقول لي ان عشان حاجه تحصل محتاجه لها وقت معين، فتره زمنيه عشان تحصل. فاحنا هنشوف ايه الفتره الزمنيه اللي ممكن تكون الدنيا محتاجاها عشان تكون اتوجدت بالصدفه. دي اول حاجه احتماليه الفتره الزمنيه. بعد كده هنتكلم على احتماليه حجم الاحماض الامينيه. يعني احنا بنقول ان الشمس جت مع الطين طلعوا امينو اسيد، طلعوا مع بعضيهم وبداوا يتكون بروتين. طب احنا عايزين نشوف احنا محتاجين حجم قد ايه من الامينو اسيد علشان بالصدفه يطلع لي جزيء واحد بروتين. ثالث حاجه احتماليه الحدث، واصلا القضيه دي عشان تحصل احتماليتها كام من هنا. تعالوا نمسك اول حاجه احتماليه الفتره الزمنيه. هما لما جم حسبوا احتماليه الفتره الزمنيه عشان بالصدفه يتكون جزيء بروتين، لقوها لازم فتره زمنيه لا تقل عن 10 أس 243 من السنه. الرقم طبعا ده رقم فظيع، الرقم ده اصلا بيزيد على بلايين اضعاف عمر الارض. يعني احنا عشان نقول ان ده حصل العمر ده اصلا ما جاش على الارض. فدي يبقى اول حاجه احتماليه فتره زمنيه الزمن ده اصلا ما حصلش، يبقى ما ينفعش ان هي تكون اتكونت صدفه. عشان جزيء بروتيني يبقى في الاخر يكون الانسان يعني. لا ده عشان جزيء بروتين بس يتكون، مش انسان. لا ده الانسان ده من فكره الطين يعني. من فكره ان الشمس تفاعلت مع الطين فطلعوا لي امينو اسيد فمع بعضيهم يعملوا جزيء بروتين. لا الانسان ده لسه ده طبعا حاجه ثانيه. احتماليه حجم الاحماض الامينيه. هم لقوا عشان يبقى في حجم من الاحماض الامينيه تتفاعل مع بعضيها بالصدفه وتطلع لي جزيء واحد بروتين، محتاجين حجم يوصل لاضعاف حجم الكره الارضيه بمقدار 10 أس 50 ضعف. يعني احنا محتاجين حجم اكبر من حجم الكره الارضيه 10 أس 50 ضعف. ده عشان ايه؟ ده عشان نعمل جزيء بروتين عادي من النوع غير المتخصص. من النوع المتخصص يعني لو عملنا حاجه زي الهيموجلوبين محتاجين 10 أس 512 ضعف حجم الكون كله. يعني الارقام دي بتقول استحاله احنا بنتكلم في جزيء بروتين، جزيء استحاله الكلام ده يكون اتولد صدفه. طب تعالوا نشوف بقى احتماليه الحدث. قالوا كده الشمس والطين جم منين اصلا؟ عشان يتفاعلوا ويعملوا لا ما هي بعد كده برضه ان هي دي حاجات موجوده لوحديها. ما الشمس ده لوحديها والطين لوحديها، حاجات موجوده لوحديها. احتماليه الحدث. احتماليه الحدث يعني هو اصلا الحدث ده عشان يحصل. يعني في 3 حاجات صدفه بس بنقول مثلا يعني في 3 حاجات صدفه. الشمس جت صدفه والهواء جه صدفه يعني الشمس كان صدفه والطين صدفه ودفعوا مع بعض الصدفه فطلعوا على هو طبعا يعني النقد بتاعنا ده نقد مش بناء لان هم محتاجين يعني ايه حد كده يبقى مؤمن بالنظريه. فاحنا المره الجايه نشوف رد الناس على الفكره دي، يعني هم الناس مؤمنين بالفكره دي ليه؟ لكن احنا هنحاول نشوف يعني ده اللي بتقوله رشا لازم نبقى ما ناخدوش يعني بشكل فيه يعني فكره ان احنا مثلا جايبين بنقول ايه مستحيل الصدفه والكلام اللي احنا بنقوله دايما ده، لكن ده كلام ناس هو للاسف بس البروجيكتور مساعدنا ربنا يكرمنا. فهو ايه مش ده كلام هي جايبه حتى
الريفرنس. يعني حتى عايزين نرجع كده باشا رشا تاني ونجيب السنه، ممكن تمسكها خلينا يعني بس عشان هو يعني سنه 1962 كان ديكسون وإيدو ده عايزين يثبتوا، على فكره اغلب الناس دول كانوا عايزين يثبتوا نظريه التطور. انا مش عارف بالظبط دول ولا لا، بس هو الفكره ان هم عايزين يثبتوا نظريه التطور، فيبتدي يشوف طيب البروتين ده الجزيء البروتين ده بيتكون في قد ايه، وفكره ان هو يعني يكون بالصدفه دي هتاخد وقت قد ايه، وبدا يطلع نظريات، يطلع احتماليات لده، ان هو الاحماض الامينيه دي هتتجمع وفي الاخر الاحماض الامينيه ممكن تعمل في الاخر عارفه دي ان ايه والكلام ده هياخد وقت قد ايه. انا في الاخر بعد كده هاجي اعمل هيموجلوبين مثلا كمثلا الهيموجلوبين هاخد وقت قد ايه، وده يبقى بالصدفه برضه، يبقى حاجات كلها بالصدفه. فدي احنا مش كلامنا الحقيقه برضه، عشان بس انا كلامي شخصيا مش عايز حتى، وطبعا ده من البايظ اللي عندي يعني من الهوا اللي عندي، لكن انا ده كلام الناس اللي عايزه تثبت النظريه. ففي الاخر يوصل في الاخر يقول يا جماعه انا والله ما اقدرش اثبت، ما قدرتش اثبتها، لان انا ما عنديش حاجه تثبتها، لان انا لو اتكلمنا بالعلم الموضوع محتاج وقت كبير جدا، وفي نفس الوقت الموضوع محتاج مساحه اكبر. اتفضلي. ده كان سنه 62. ثالث احتماليه معايا اللي هي احتماليه الحدث، دي برضه عملوها سنه 87. ده احتماليه الحدث، الحدث ده اصلا عشان يحصل بالاحتمالات ده احتمال يحصل مره كل 10 أس 130. يعني احنا برضه بنتكلم كلها في ارقام خياليه. يعني احنا بنلخص الاحتمالات، لو احتماليه فتره زمنيه احنا محتاجين 10 أس 243 من السنين، وده عمره اصلا ما جاش على الارض. لو احتمال حجم الاحماض الامينيه اللي مع بعضيها بالصدفه تطلع لي بروتين محتاجين 10 أس 50 ضعف حجم الكره الارضيه. لو احتماليه الحدث اصلا ده يحصل مره في 10 أس 130 احتمال، يعني بنتكلم في ارقام خياليه دقيقه، ده عشان لو اخذنا في الاعتبار ملايين الجزيئات، بنتكلم في ملايين الجزيئات في ملايين الخلايا، طبعا يبقى كده الاحتمالات الاحصائيه بتقطع باستحاله ان يكون اتولد بالصدفه. قبل ما ننتقل على النقطه الثانيه اللي هي قوانين الطاقه، قوانين احتمالات، احنا برضه معانا فيديو. هو الفيديو ده هو برضه واحد بيشرح للناس برضه نفس القضيه بقوانين احتمالات، بنشوف ان احنا نفس الكلام اللي احنا بنقوله تقريبا، ازاي ان البروتين جزيء بروتين ازاي يتكون. هو بس عشان نبقى فاهمين قبل ما نشوف الفيديو، هو هيتكلم على ثلاث مشاكل تواجهنا عشان نكون جزيء بروتين بالصدفه. احتماليه الحدث اللي احنا لسه كنا بنتكلم عليها دلوقتي، احتماليه الروابط ان احنا يا جماعه عشان نعمل امينو اسيد احنا محتاجين بيبتايد بوند. ما اصلا الاحتمالات اللي عندي ممكن يكون عندي بيبتايد وممكن يكون عندي نون بيبتايد، فانا محتاجه بيبتايد عشان بس تطلع لي بروتين. الفكره الثالثه فيكس الاوبتيكال ايزومر، ان انا محتاجه الليفت هاند هو اللي بيصنع لي بروتين، وانا بالتالي عندي ليفت وعندي رايت. فاحنا هنشوف الفيديو. So there's a big question if you're just kind of trying to assess how likely is it that we'd find a protein by chance with all the amino acids in that prebiotic soup interacting with each other for, say, billions of years. And I give it a lot of time. How likely is it that we'd ever get a protein to arise by chance? So I have a colleague who's been interested in the whole question of whether or not life could arise by chance for a long time. His name is Doug Axe. He's a molecular biologist. He did his PhD at Caltech. He worked for 14 years at Cambridge University, and he wanted to find out how common or how rare are the functional sequences of amino acids among the big space of all the possible amino acids there are. And he came up with a really amazing number, and it's 10 to the 74 power. So just to get the amino acid sequence properly, you've got an odds of about 1 in 10 to the 74. But there's other probabilistic hurdles that have to be overcome. If you want to build a protein, we know from chemistry that you have to attach the amino acids together with what's called a peptide bond. In nature, peptide bonds occur with about a 1 in 2 in a 1 in 2 frequency. Half the bonds that form between amino acids are peptide bonds, half aren't. But if you get any bonds forming that aren't peptide bonds, you can't form a protein. So to form a protein 150 amino acids long, you've got a 1 in 2 chance at each site of getting the correct type of linkage. So you got 1 in 2 times 1 in 2 times 1 in 2 times 1 in 2 to the what power? Close to 150. Since we got linkages, we have 149, but call it 150, okay? So in other words, we got another huge exponential problem to overcome. So, and it turns out that 1 in 2 to the 150 is the same number as 10 to the 45th, 1 in 10 to the 45. So now we got two incredibly improbable things that we've got to overcome to build a functional protein by chance alone. One more problem. When you're building proteins,
amino acids come in two flavors. There's a left-handed flavor and a right-handed flavor. They're called optical isomers, not flavors, okay? And the left-handed version is the only kind that can be used in building proteins. You get even one right-handed amino acid in there and your protein won't fold properly. So you got another probabilistic hurdle to overcome. So you've got a 1 in 2 chance at each side again, out to the 150th power. 2 to the 150th power, again, is 10 to the 45. Oh my goodness. So the odds of building even a short functional protein by chance alone is 74 plus 40. You can remember how you do this in math? You can add the exponents if you're multiplying exponential numbers. 164. Thank you very much. Okay? Wow. Now, can anyone get their mind around a number that big? There's only 10 to the 80th elementary particles in the entire universe. There's only 10 to the 16th seconds since the Big Bang. There's only 10 to the 139th total events since the beginning of the universe. Now you're starting to get the understanding of why people are very skeptical that the chance hypothesis is going to do the job. Now, you may have heard just the opposite. Has anyone ever gotten in a discussion with you about the origin of life and said, hey, it happened by chance? I mean, do you hear that? I mean, this happens to me. I'll be lecturing in hostile university environments, and I'll get done and somebody say, well, but, and they want to argue with me about the probabilities. And I just shut the discussion down because I say, no serious scientist thinks this is the way it happened. No serious scientist thinks this is the way it happened. No serious scientist thinks this is the way it happened. No serious scientist thinks this is the way it happened. ده يعني كان تأكيدا بطريقة تانية على الكلام اللي احنا كنا بنقوله. فاحنا كده اتكلمنا أول حاجة على قوانين الاحتمالات الإحصائية. دي اللي هي كلها بتثبت سواء بفترة زمنية، احتمالية فترة زمنية، احتمالية حدث، احتمالية حجم أحماض أمينية، إن الكلام كله بيقول استحالة. طب نيجي لتاني حاجة قوانين الطاقة. هنتكلم برضه عن 3 حاجات. قوانين الديناميكا الحرارية هنشوف بتقول ايه، هنشوف الهندسة الوراثية بتقول ايه، هنشوف أينشتاين بيقول ايه قوانين النسبية. هي فكرة قوانين الديناميكا الحرارية دي احنا عارفينها فكرة إن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث. احنا يا جماعة في 3 حاجات. إن احنا أي تفاعل في الدنيا بيحصل لازم يلزمنا طاقة. يعني مفيش تفاعل في الدنيا هيحصل من غير طاقة. دي أول حاجة. تاني حاجة إن أنا بعد ما أوفر الطاقة لازم يكون في ظروف معينة. كنا بندرس في الكيمياء إن أي تفاعل في الدنيا لازم يكون ليه ظروف تفاعل، وإن أنا لو عندي نفس التفاعل بنفس الكونسنتريشن بس الظروف مختلفة ممكن يطلع حاجات مختلفة. فأنا كده محتاجة طاقة في الأول ومحتاجة ظروف للتفاعل. في بعد كده تالت حاجة فكرة إن إحنا بنتكلم على إنه الحاجة اللي أنا هصنعها اللي أنا هوجدها من العدم دي لازم الحاجة بعد كده دي تكون فيها طاقة. طبعا دي اللي يعني محدش في الدنيا يقدر يتسمى نفسه. ربنا سبحانه وتعالى مربيه بالاشياء طبعا. انا محتاجه 3 حاجات. محتاجه طاقه عشان التفاعل يحصل، محتاجه ظروف معينه عشان التفاعل يحصل، محتاجه ان بعد ما الحاجه دي تتعمل ان هي يكون فيها طاقه تستمر، ان هي لا تفنى ولا تستحدث. يبقى كده دي اول حاجه قوانين الديناميكا الحراريه. طب نيجي تاني حاجه لفكره الهندسه الوراثيه. ان هم يا جماعه في ستاديز كانت بتتعمل كانوا بيحاولوا ان هم ياخدوا صفات وراثيه من دي ان ايه من كائن عديد الخليه ويحاولوا يحطوها بكتيريا علشان على امل ان هم يطلعوا جزيئات جديده. طب هي اصلا الخطوه دي هم بياخدوا حاجه وعايزين يودوها في حاجه، لقوا ان الخطوه دي ما تنفعش برضه الا لازم تطلع. مع العلم ان هم بياخدوا اصلا من حاجه هي اوريدي متصنعه، يعني احنا اصلا بناخد من جزيء اصلا متصنع. فده ما بالنا بقى لو احنا عايزين نعمل حاجه من العدم، يعني عايزين نوجدها اصلا من الاصل. فدي برضه كانت تاني حاجه. ثالث حاجه اللي هي قوانين اينشتاين اللي هي بتؤكد استحاله تتم التفاعل دون توفر الحد الادنى من طاقه التنشيط اللي احنا كنا لسه بنقوله العوامل، خصوصا ان المواد الفعاله الذاتيه يمكن ان تتجه لاكثر من اتجاه، زي ما قلنا ان هو اكوردنج للكونسنتريشن المواد المتفاعله لظروف التفاعل ممكن تبقى هي بس كونسنتريشن مختلف الظروف مختلفه بيروح في اتجاه تاني. طبعا يبقى كل ده بيأكد يبقى احنا كده قوانين الطاقه، ديناميكا حراريه، هندسه وراثيه، قوانين اينشتاين النسبيه كلها بتقول ايه؟ استحاله ان يكون جزيء بروتين بس بتتعمل في الصوره. يبقى احنا كده اتكلمنا على قوانين الاحتمالات الاحصائيه، اتكلمنا على احتماليه حدث، احتماليه فتره زمنيه، احتماليه حجم البروتين، كل بيقول استحاله. اتكلمنا على قوانين طاقه، ديناميكا حراريه، هندسه وراثيه، اينشتاين، كل بيقول استحاله. وتعالوا نشوف علماء كان ايه رايهم في الموضوع ده. الكسندر اوبنهايمر ده حد من الناس اللي اصلا كانت دايما من مؤيدين نظريه داروين، ومن الناس اللي كانت دايما يعني كانت مؤيدين فكره اصل في سلف مشترك، كانوا دايما بيحاولوا يثبتوا الكلام ده. هو كان
قعد يعمل شويه حاجات، لكن في الاخر محاولاته بقت بالفشل، وقال من المؤسف ان قضيه ظهور الخليه الاولى تعد اظلم نقطه في نظريه الصدفه. يعني اصلا مش اظلم نقطه، هي اصلا هي دي النقطه الاساسيه. ستانلي ميلر بيقول عمل تجربه كده، جاب اسلاك حطها في خليط غاز، كان معتقد ان الغاز ده الغاز اللي كان موجود قبل ما الكون يوجد. يعني الناس اللي بتتكلم في فكره القضيه والكون واتوجد ازاي كانوا شايفين ان الكون كان فيه نوع معين من الغازات، فجاب اسلاك كهرباء وحاول يحطها يمررها بغاز، كان معتقد ان هو ده الغاز، فحاول ان هو يطلع منه يعني امينو اسيد. طبعا في الاخر اكتشف ان هو الغاز ملوش علاقه خالص بالغاز اللي كان موجود. يعني تجربه برضه ايه ما عملتش حاجه. جيفري باتا ده كان في مجله كان اسمها مجله الارض. المجله دي كانت من اكثر المجلات اللي كانت بتتبنى نظريه التطور. كتب فيها مقاله قال فيها اننا ونحن نخلف القرن العشرين وراءنا نواجه المشكله نفسها التي واجهتنا ونحن ندخل الى القرن العشرين، الا وهي كيف ظهرت الحياه على سطح الارض. فرضية ده ضرب مثال، يعني بصراحه مثال لطيف كده عشان يبين استحاله الموضوع ده. فبيقول ايه؟ ان ظهور خليه حيه للوجود نتيجه للصدف يشبه ظهور طائرة بوينج عن طريق الصدف نتيجة هبوب عاصفة على محلات الأدوات الخردة. يعني فكرة إن الكورة اتولدت بالصدفة زي كده بالظبط، زي محل خردة جت عليه عاصفة طلع طائرة. جيمس واتسون هم العلماء دول كانوا الناس اللي هم اللي اكتشفوا يعني التصميم بتاع جزيئات الدي ان ايه، وهو عالم واخد جائزة نوبل. فبيقول إن بنية معقدة مثل بنية الدي ان ايه لا يمكن أن تظهر إلى الوجود نتيجة للمفارقات. اضطر الاعتراف ومجموعة من الأنصار ده. فاحنا كده اتكلمنا على قوانين احتمالات الأولى، اتكلمنا على قوانين حق، اتكلمنا على علماء وشفنا آراء. آخر حاجة هي معانا النهارده فكرة الثوابت الفيزيائية وثابت الكون. اللي كان معانا أول مرة احنا في فيديو على القناة في الآخر بس ما كانش واضح شوية والترجمة بتاعته ما كانتش واضحة. احنا حاولنا إن احنا نعيد تاني ترجمته بطريقة أوضح. وفكرة ثابت الكون ده من الحاجات اللي بتأكد لي برضه استحالة إن الكون يكون اتوجد بالصدفة. نشوف الفيديو ده. Our universe seems to be defined by a set of numbers which in some sense look special. If we had different numbers, we would end up with a sterile universe. People react to this seeming coincidence in a number of ways. You could say it's the outcome of some kind of design or providence. We could say it's a brute fact we have to accept, because these numbers might be determined by some theory which we haven't yet discovered. For a while it was possible to believe that the laws of nature were not so precisely set as to require the hand of a creator. But then a completely new fundamental property of the universe was discovered. An anti-gravity force present in space itself. It is called the cosmological constant, and when cosmologists calculated its effect on the evolution of the universe, they realized it had to be very finely tuned indeed. The fine-tunings, how fine-tuned are they? Most of them are 1% sort of things. In other words, if a thing is 1% different, everything is bad. And a physicist could say, maybe those are just luck. On the other hand, this cosmological constant is tuned to 1 part and 10 to the 120 decimal places. Nobody thinks that's accidental. That is not a reasonable idea, that something is tuned to 120 decimal places just by accident. That's the most extreme example of fine-tuning. No force in the history of cosmology has ever been discovered to be that finely tuned. The cosmological constant needs to be set to 1 part in a trillion, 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 trillion. Otherwise the universe would be so drastically different that it would be impossible for us to evolve. That the cosmological constant arrived at such a tiny value by chance seemed to be out of the question, but the alternative explanation was also impossible to contemplate. Physicists did not want to accept the idea that the laws of nature might be controlled by
by, well, the benevolence of nature. There should be no reason why the luck should just have it that we can exist. It's too much, it's a stretch. It's much too far to stretch. It seemed that hidden in the laws of nature was a value so precise that it was impossible to deny that our universe was designed. But a designed universe requires the existence of a designer, a notion that even the anthropic scientists did not want to entertain. المرة الجاية إن شاء الله هنكمل في الفيديو ده. احنا بس خلينا فاكرين الكلام ده. هنشوف حد من كبار يعني الملحدين هيشوف إن هو إزاي كان بيرد على الكلام ده، ولما عرف إن في حاجة طلعت حقيقة زي دي هنشوف إيه رأيه. هنتكلم في كلام علم، هنشوف هل هم بقى بيوافقوا على العلم، ولا ممكن العلم لما يبقاش تبع اللي احنا عايزينه نقول عليه حاجات تاني غير إن هو علم. فده كان يعني ده كان موضوعنا النهارده. احنا كنا بنتكلم على إن إزاي فكرة إن الحياة نشأت على الأرض صدفة، ردينا عليها بكذا محور. ردينا بقوانين الاحتمالات بتقول لا، ردينا بقوانين طاقة، ردينا بثوابت فيزيائية، شفنا العلماء كان إيه رأيهم. فدي كانت استحالة الصدفة في تكوين الكون. دي كانت أول نقطة معانا النهارده في نظرية داروين. إن شاء الله المرات الجاية بإذن الله نكمل باقي.